الذهب اللي منور ميل فين سنة عند توت عنخ آمون، سر مش مفهوم ولغز الفرعون. انت متخيل ان في ذهب عند الفراعنة عمره 3000 سنة ولسه منور لحد دلوقتي؟ القصة دي بدأت لما هاورد كارتر فتح مقبرة توت عنخ آمون سنة 1922. وسط الكنوز والذهب لقوا مصابيح زيت معمولة بدقة رهيبة من الذهب الخالص. المفاجأة إن بعض المصابيح دي كان لسه منور. العلماء اتصدموا، إزاي في لهب ولسه أثره باين بعد آلاف السنين؟ لحد دلوقتي مفيش تفسير واضح. هل الفراعنة اكتشفوا خلطة كيميائية سرية بيخلي الذهب والزيت منطفوش؟ ولا دي لعنة توت عنخ آمون اللي بتحافظ على نور المقبرة للأبد؟ الغموض لسه مستمر، وسر الذهب اللي مش بينطفي لسه محدش قادر يحله.